السلام عليكم، بخير، لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا مزيان. كديروا مع هذا الصهد. المهم اليوم جيتكم تاني بواحد la commande ديال الحلوة. واخا راه قامتكم بالحلوه، المهم غير تنقول تستافدوا معايا شي حويجات وصافي. المهم عندي هنايا 4 كيلو ديال الكاوكاو اللي غادي نطبخها مزيان صافي، وغادي نغسلها بالماء بارد وغادي نديرها تنشف. عندي هنايا واحد la commande ديال 40 بلاطو، يعني 400 حبه من كل شكل و400 ديال البشر. عندي 40 بلاطو، يعني هنايا راه الناس اللي دايرين العرس عندهم 400 ديال الناس. غنقول لكم غير بغيت نخدم معكم كيفاش زعما تنبدا الخدمة. تنبدا فاش تكون عندي شي حلوة معمره تنبدا بكاوكاو وبهاد عجينه السكر، لان دابا الصيف ما يمكنش نخدموا بالشوكولاط عادي، تنخدم بعجينه السكر في الصيف صافي. كاوكاو من بعد ما طبختو تطبخ مزيان، تندير فيه الحامض، غير طرونشيات ديال الحامض صافي، تنشللو بالماء بارد نيت ما تخليوه سخون صافي، تنشرو بحال هاد الطريقة. تنديرو في شي بلاصة 11 جام ولا في السطح ولا فين ما كان وصافي. المهم يكون منشور مزيان بحال الطريقة باش تنشرو القمح، باش حيت دابا كاوكاو الصيف راه الا بقى شي على شي تيدير واحد الريحة ما زويناش. اللهم يتنشر مزيان، ومرة مرة تجيو تبقاو تقلبوه باش ينشف تماما، ينشف، لان فاش ينشف غير في الظل هاد الصيف راه غير واحد 4 السوايع، الا بقى في الهواء صافي. هنا غادي ندوزو في ال hachoir، ضروري من هاد المرحلة لان كاوكاو راه قاصح. عندي 4 كيلو، عندي 4 كيلو ديال الكاوكاو، غادي نحيد منها واحد نص كيلو صافي. غادي نهرشمها مزيان في ال hachoir، بحال الكاوكاو تتقسم على 4 ولا على 5 غير تيتهرشم صافي. غادي ندير عليها 2 كيلو ديال سنيده، لان عندنا كل كيلو تنديرو فيه نص كيلو ديال سنيده او 400 غرام. كاوكاو تندير فيه انا نص كيلو نيشان، اللوز تندير فيه 400 غرام، كاوكاو تندير فيه نص كيلو، تيجي هو هذاك في المذاق يلاه تيتعلك. تنزيد هنا النكهة ديال اللوز، حاولوا النكهة ديال اللوز ما تكتروش، راه هاد 4 كيلو درت فيها واحد 2 قطرات، لان النكهة ديال اللوز الا كثرتوها راه غادي يجي حار. وتندير واحد المعلقة ديال النكهة ديال الليمون، النكهة ديال الليمون باش نخدمو صابلي تندير واحد المعلقة صغيرة صافي، وتندير ما زهر وتنبدا نعجن. ولكن انا نعطيكم واحد السر باش تتعلك العجينة كاوكاو، لان في هذا الصيف راه تيطلق الزيت وتيولي بحال يابس، ولاني الا درتو هاد الطريقة راه تيولي معلك، غادي تغليو الماء. غادي ندخل فيها انايا كاس تاع ما زهر، 4 كيلو غندخل فيها كاس ديال ما زهر، لان ما زهر راه تينشف كاوكاو. غادي ندير انا كاس تاع العنبه طايب ديال الماء، طايب طايب طايب، داكشي باش درت بالمقراج باش تشوفوا صافي. هنا غادي يسهل عليا باش نعمكو وندلكو، وغادي العجينة غتجي رطبه بحال لا ديال اللوز، والله ما تفرقوا ما بينها وبين اللوز نهائيا، لان تيكون مطحون مزيان، تيكون معروك مزيان. المهم انا راه لقطات صورتهم معكم، راه ماشي صورت معكم غير واحد المرحلة، صورت معكم مراحل. هنايا الشوكولاط تنديرو الشوكولاط يذوب، عندي هنايا 1.5 كيلو ديال الشوكولاط غادي نديرو هنايا يذوب، وعندي كيلو ديال السكر glacé spécial، سكر glacé البنات spécial. انا غادي نوري لكم في الاخر الباكيه كيفاش دايرة، راه ولاو شحال من باكية ولكن تتصيبوه حرش. هاد الباكيه بالضبط هي باش نخدم المعلكات، باش نخدم سكر عجينه السكر. هاد الباكيه مخيرة زوينة. مهم منين درتو يذوب، هذا راه ما تنزيدو عليه لا زيت لا حتى حاجة، تنخليوه يذوب في حمام مريم صافي. تنهزو تنبدا نلوح في سكر glacé نيشان، ملي تنشوفها شوية بدات تتبرد صافي تنبدا نعجن بيدي، ما تنبقى صافي تنحيد المعلقة، تنولي نعجن بيدي، هي تكون سخونة، اللي تيقد على السخونيه يكمل، اللي ما تيقد صافي يكمل بالمعلقه تيبرد شوية. اشنو درت فيها؟ درت فيها 2 معالق ديال الجليكوز، ومعلقة 2 معالق ديال ال nappage، و2 وراق ديال الجيلاتين. ضروري من دوك 2 وراق ديال الجيلاتين ملي تتكون عندنا شي مناسبة راه تنديروهم، لان باش تخلي لي عجينه السكر مطاطيه، ما تتخليهاش تفرشش ولا تضيع ليا ولا شي حاجة. انا هاد 1.5 كيلو غادي نخدم به 2 شكالات ديال الصابلي، غادي نقسمها على 2، وحده غادي نلونها بالخضر وحده غنخليها بيضاء صافي. تنحطها فوق سطح العمل فوق ال potager. صافي تنبدا هكا غير ندير تتبرد بحال هنا، غير تتبقى تبرد، تتبقاو ديروا هاد المراحل، تزيدوا شوية السكر glace اي غير باش تبرد، باش ما تطلق ليناش داك الزيت. راه شتي فاش ديروا ال nappage والجليكوز تتولي بحال خسرات، ولكن هي راه ما خسرات ما والو، ديك الساعة راه بالعكس راه نجحات معكم. تتبقاي تقلبي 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 بالمعلقه، تتولي تطلق الزيت. صافي ديك المرحلة تتولي تلوحي في السكر glacé. صافي هي هذه نيشان. هي البنات راه احسن من المشريه. المشريه راه ما تتعجبنيش انا، ديك المشريه ما زويناش. صافي لويتها هنا في السلوفان، غادي نحطها في بلاصة باردة، ماشي في الثلاجة، حطوها غير نيشان في شي بلاصة باردة. صافي هنايا انا تنكون طيبت الصابلي، يعني من بعد ما درت كاوكاو تينشف وطحنطو درتو في الثلاجة، عجنت ليه العجينة ديالو درتو في الثلاجة، صايبت عجينه السكر. ها الصابلي حتى هو تندوز ليه. صافي تنطيب الصابلي كامل، يعني راه كمية كبيرة، راه ماشي ساهله 40 بلاطو، راه غير بالفم باش تجي سهلة، الخدمة ديالتها راه قاصحة. تنطيب كلشي تنديرو في البواطات، لانه هو الا طيبتيه وسديتي عليه راه واخا يبقى حتى شهر في البواطات تيبقى زوين. هذا كاوكاو البنات ديال la finition. عندي هنايا 1.5 كيلو ديال الكاوكاو ديال la finition. هذا المهم سمحوا لي ما صورتوش معكم، مرة اخرى غنصورو معكم. صافي هنا تنطيب، تنخليها تتبرد، تنحط في البواطات، تنطيب تنخليها تبرد، تنحط في البواطات، تنطيب 400 حبه ب 400 حبه. صافي تندير في البواطات. صافي هنا راه بدينا تنفينيو. عاونتني تا واحد السيدة جارتي الله يكثر خيرها، عاونتني في هذا الصابلي هذا في ال finition ديالو. هذا la finition ديالو شوية تتكون صعيبة، راكم عارفين الحلاويات اللي تكونوا تخدموا اللي فيه الورده وفيه la finition ديال الكاوكاو تتكون شوية تيشد اليد فيه الخدمة. صافي هنا بدينا تنفينيو. هذا درنا ليه غير المعلكه، درنا ليه غير التعليكه في ال pistache، ودرنا ليه سميتها الورده خضراء. هذه هي ديال الكاوكاو المعمره، جات فنه جات زوينة. انا غنوريها لكم فاش غادي تفينا. هنا طيبت صافي تنطيب كلشي طيبوه. شتي غير سيمانه، سيمانه دابا انا ولات عندي ديال الخدمة ديال 40 بلاطو، سيمانه او 7 ايام ولا 6 ايام ولا ما تفوتوهاش. ديما ديروا تحديات ديال الوقت، يعني انا 3 ايام تنطيب فيها الحلوة و3 ايام تنفيني فيها. الا كان عندكم الفقاص وكان عندكم سبقوا الفقاص حيدوه. هاد la commande البنات 14 كوميره ديال الفقاص، 14 كوميره ديال الفقاص. صافي تدير العدد اللي بغيتو تيصيط الخير. ها هذيك البنات ديك الورده منين تفينات جات غزاله، لا في المذاق ولا في شكلها، جات فنه. هنا واحد الغريبة حتى هي فنه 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 فنه، المذاق ديالها رائع. صافي هذه تفينات، يعني راه من كل شكل عندي 400 حبه، عندي 5 الشكال، المهم على حسب الثمن اللي تاويتو مع الناس، يا 5 الشكال يا 4 يا 6 يا 7 يا على حسب الثمن. ها الفقاص طايب محمر مريقل. صافي هنا راه ريقلت كلشي، تنطرفوا الوسايد باش يبقى لنا المساحة فين نخدمو. هنا تتشطفوا البلاطويات ديالكم هما الاولين، تتشطفوا كلشي، تنديروا فوقهم دوك الفريريشات. صافي تندير واحد البلاطو الاول كنموذج، علاش غادي نمشي، علاش غادي نتبع الخدمة. تندير بلاطو في الاول، صافي تنستف الفقاص هو الاول على البلاطويات كاملين، تيمشي هاد التستيفه هادي كاملة على البلاطوات. من بعدها تنتبعوا الشكل الاخر، الشكل الثالث، الشكل الرابع، الشكل الخامس، هي غريبة هي الاخرى. ديما خدموا واحد البلاطو في الاول صافي باش تمشي لكم الخدمة مسقده. الا نظمتوا الخدمة راه ما تتبقاش الخدمة تغلبكم نهائيا. اش اللي تيغلب في الخدمة ديال الحلوة هو قلة النظام، هي اللي تتغلب في الخدمة. انا فاش تنشد la commande راه تنظمها صافي، راه مع الخدمة والاحترافيه صافي راه تدير. تنستفى البنات بحال دابا غدا ان شاء الله عندي تسليم ديال la commande لماليها في الليل، تنستفى بالليل، تنستف تنقاد. هذاك النهار تيبقى ليا التستاف بوحدو، لان التستاف هو راه صعيب، راه ماشي ساهل تستفي 40 بلاطو، راه يعني ظهرك تيبغي يتقسم. يعني باش تستفي بشوية تتستراحي، تتستفي بشوية تتكمليها. صافي تتخوي ليها واحد البلاصة فين تبقى مطرفه على الدراري الصغار، على هكا تبقى مطرفه محترمه. صافي انا دابا ستفتهم. هنا راه كانت شي الوحدة د الليل، صافي سالينا غلفناهم. كانت آية عاوناتني، كانت عطله عاوناتني حتى هيايا. صافي شتفناهم هنايا، غلفناهم. صافي الصباح ان شاء الله غادي يجيو الناس مع ديك 9 ولا 10، صافي نهبطوا لهم سليعتهم. الصلاة على النبي. احسن حاجة هي ملي تتستفي البلاطوات بسلام، تتكون الامور كاع مزيان. راه شتي غير تزعموا، راه الخدمة والله ما صعيبة. انا ماشي غنقول لكم ما صعيباش كاع نهائيا، ايه راه كلشي فيه تماره، ولكن راه الرزق راه ما تيجيش بلا تماره، ضروري تضربي على واحد الحاجة شوية ديال التماره والمجهود، ولكن راه فيها متعه زوينة ملي تتلحقي لهاد النهاية هكا، تتفرحي تتقول انا ساليت للناس. وواحد la commande اللي كانت زوينة، هاد الناس راه تيخدم عندي الدوار ديالهم كامل، تنشكرهم من هذا المنبر وتنقول لهم شكرا بزاف والله يكمل عليكم بالخير، وتنتمنى تدعموا ليا القناة. وتنا راه ما تنبخلش عليكم اي حاجة تنعرفها والله الا تنوريها لكم من قلبي الخالص، حتى معلومة ما تنخبيها. وتنتمنى للناس اللي جالسين في ديورهم زعما يخدموا، البنات اللي جالسين يخدموا. انا عندي commande اخرى، انا مشيت تقديت ليها من بعد ما عطيت للناس، مشيت تقديت ليها حتى هيايا غادي نخدمها، ولكن هاد ال commande صافي راه بحالها ما غاديش نوريها معكم ان شاء الله، لان بحال فاش يبقى بنادم في نفس الخدمة راه شي شوية تطلع في الراس. هذه غادي نخدمها، كانوا عندي هنايا داكشي باش غادي نخدم. هذا هو سكر glacé البنات، علاش هضرت هذا بالضبط احسن سكر glacé مخير. صافي مشيت تقديت تاني اللي خاصني la commande، لان لا كانت commande هكا كبيرة تنتقدى ليها تقديتها بوحدها باش نعرف انا فين الفضال، فين راس المال، اشنو شاط ليا، شحال خسرت. واللي شاط من شي commande راه تتبقى ال commande اخرى، يعني تتولي commande اخرى طالعه عليك فابور من فضل الله سبحانه وتعالى. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، من فضل الله ورضات الوالدين احسن حاجة كاع. يعني هاد الخدمة راه فيها واحد الرزيق اللي زوين، فيها تتلاهي وقتك، تخليك تجلس في دارك، يعني مخيرة. وتنتمنى نخليكم على خير ودعمونا وشكرا بزاف. راه تنخدم بهذا الطحين هذا ايفولكي.